هنايا في هذا ال resort هذا، كاع الناس اللي كيبانوا لكم هذه حتى 20 سنه، ناس في العشرينات، الثلاثينات، الاربعينات، الخمسينات، مهندسين، دكاتره، طلبه، تلاميذ، عاطلين على التجربة الاولى اللي جبنا خمسة ديال الناس. التجربة الثانية هي غادي نجيبوا من المغرب 180. ال resort هذا 60 يوم حتى شي واحد. التجربة هذه اللي بغينا نبينوا لاي شخص ان في 60 يوم ممكن تبدل، 60 يوم حتى شي واحد ما غادي يخرج من هنايا. غادي نكونوا كاملين لابسين نفس اللبسه. اللباس ديالك ماشي انت اللي غادي تجيبو، حنا اللي غادي نعطيوه لك. غادي تجيب سبادريه بيضاء من المغرب وغادي تجي مرحبا بك. متاكد ان الشخص اللي غادي يدخل هنايا ماشي هو الشخص اللي غادي يخرج من حتى شي حاجة ما غادي يبقى. غتولي الدنيا خاوية هنايا وغادي ناخذوا راحتنا وغادي نسدوا علينا. الحياة السعيدة والصيف. الناس جايين من اوروبا دابا مبرعين ليا هنايا في الاجواء، اجواء ديال الصيف هنا ان شاء الله. كاع هاد الناس اللي تيبان لكم من ورايا والحياة وسميتو، حتى واحد ما غادي يبقى. وهنايا غادي نجيبو 180، هما 150، 150 student، تلميذ، 30 الاخرين ما بين les profs وال sécurité. والمهم حتى لديك الساعه، المهم عندنا 30 ديال الناس هذوك دياولنا ما بين les profs وال sécurité، والبقية راه هما 150 student. وان شاء الله هنا تكون البلباله ان شاء الله. شوف لي يا معلم، الناس مجبده وعايشة الحياه، حتى واحد ما غادي يبقى هنايا. راه la partie اللي كنت كنصور ديال ال piscine لهيها. لا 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 لا، شوف كاع هادشي ديال هاد الناس ما يبقاش حتى شي حاجة ما عجب. الدراري، شوف لي هاد ال resort، شوف لي البحر الزرق، شوف لي الدنيا، شوف طق غنشوف البحر، شوف لي الدنيا سعيدة هنايا. الدراري، هذا اكثر سؤال جاني هو على هاد ال 150 هذا. ها حنا، ها السيمو، ها زهير، والله حتى راه حنا خدامين على دوك ال 150. باش نجاوب على هذا السؤال ونساليوه لاي واحد باغي يكون من هاد ال 150. 180، لان 150 غير student، 30 اخرين les profs، sécurité، كذا كذا، يعني كاين 30 ناس ديال اخرين، في ال total 180. صافي تماما. هذا من جهه، من جهة اخرى فوقاش التسجيل، داكشي كامل؟ عما قريب، الشروط، شنو خاص، شنو ما خاص. الدراري، عما قريب، واش داك قريبا 150، ماشي زعما قريبا غادي نبوبليوها. كيف نحسب لي واش قريبا 150 كيلو اللي غاتزيد؟ لا لا لا، الدراري فهموها دابا، 150 ولات كتعني 150، صافي. المهم الدراري، راه اي حاجة كانت راه غادي نقولها لكم. راه اكثر سؤال تقريبا جاني هو هذا، so كلشي غادي نقوله لكم. بالنسبة لديك ال 150، ان شاء الله راه غادي يكون واحد ال site officiel ديال هاد ال 150، غادي تدخل غادي تعمر فيه واحد ال form، ياك با سيمو؟ oui، غادي ندير واحد site officiel، غادي تدخل غادي تلقى ال form، غادي تعمرو، غتعمرو بجديه، لحقاش بزاف ديال المغاربة ملي تيعمروا les forms تيعمروا هذيك الطراط. ولكن غادي نختاروا الناس اللي ملي كتقرا داك الشيء، المعلومات اللي دخل، كتقول هاد خونا هذا باين معقول و sérieux وخصنا نجيبو. وحاجه اخرى الدراري، غادي نختاروا فئات مختلفه، فئات اللي déjà هو موظف خدام، واحد الفئة اللي هما تلاميذ، يعني باقي تيقراو، تلقاه تيقرا في الجامعة ولا تيقرا في سالا الباك ديالو مع العطلة الصيف وداك الشيء، وواحد الفئة اخرى ناس اللي عاطل عن العمل وكذا، باش نبينوا ان راه كلشي ممكن يتغير، كلشي ممكن يدير شي حاجه. تماما. يعني شوف، فاش يكون داك ال form غير عمرو ب les informations صحاح ديالك كما هو، راه ما غاديش تقول نعمرو بهاد الطريقة باش يختاروني، ما كاينش. اللهم يسر الجميع.